بهدف، تعادل الشرطة بهدف وفاز على النفط 3-2 وتعادل. هدف أول برأسية رائعة يسجل أيمن حسين ويعزز صداقة لقائمة الهدافين في الدقيقة والأهداف المباراة بكرة رأسية جميلة يحرز من خلالها هدف الشخص السابع ويعلن تقدم القوة الجوية بالهدف الأول. هدف السبت أحد القوى الجوية هذا أمجد راضي بدلاء القوة الجوية وأول أهداف المباراة. هدف مباراة عندنا أسرع هدف هذا الموسم الهدف اللي سجل بالدقيقة الثانية لزاقو. شوف الكرة حلوة ملعوبة إلى سامح سعيد، سامح يلعبها عرضي وشوف ارتقاء سليم ولكن يعني تمركز نور الخبرة والعقل والكرة تمر على الدقيقة التاسعة من عمر المواجهة. واحد الصقور لا شيء نفط ميسان يلعبها طرق خطيرة ترتد وبعد خطأ هو المتألق أيمن يضيف الهدف الثاني بالدقيقة 9 من عمر المباراة. أيمن حسين يضيف هدف الشخص الثامن ويعزز تقدم الصقور بالهدف الثاني بالدقيقة 9 من عمر المواجهة. كرة جميلة داخل منطقة الجزاء يسجل من خلالها أيمن حسين هدف التقدم الثاني للصقور. اثنين الصقور القوة الجوية لا شيء نفط ميسان. مرة أخرى دربك اللي حصلت وبالتالي تمركز سليم من أيمن حسين خلف المدافعين ويلعب كرة على يسار الحارس مقصر. هدفين هم أسرع ما سجلهم القوة الجوية هذا الموسم ولم يكن مقنعا ولم يكن ممتعا في شوط المباراة الأول نفط ميسان. حتى فريق القوة الجوية سجل هدفين وتراجع أداءه رغم الاستحواذ ولكن استحواذ بلا عباء. تلعب جول هدف يسجله علي حلو بالدقيقة 40 يقلص النتيجة. علي حلو يسجل هدف الشخص الثاني هذا الموسم بعد أن سجل في شباك النفط يسجل في شباك فهد طالب وشباك القوة الجوية. تخرج خاسر 2-1 في شوط المباراة الأول أفضل مما أن تخرج خاسر بهدفين وبفارق هدفين. تقليص الفارق راح يعطينا متعة إثارة أكثر في شوط المباراة الثاني. هنا ابتسامة يعني على محيا رزاق فرحان بهذه الرأسية والهدف. إذا 2-1 الآن. علي حلو يسجل هدف الشخصي. نفط البصرة ترد أمام الزوراء مباراة دولية في لقاء ودي أمام الأردن. كرار بينية ترتد من علي حلو. محمد علي عبود حلوة بالمنتصف ترتد الكرة. علي بهجت علي ممكن يسدد يهيئ الكرة لا مصطفى معا. مصطفى عرضية جول خطأ قاتل عملها علي حلو بنيران صديقه يقلص النتيجة بالدقيقة 50 من عمر المباراة لفريق القوة الجوية هدف أول. وبالمناسبة زياد عبد الحميد لاعب النقل في الأسبوع الخامس في اللقاء اللي انتهى يوم 8/11 أول لاعب يسجل خطأ لصالح القوة الجوية في تاريخ الدوري العراقي الممتاز عندما كان يلعب باسم الطيران وهو أول لاعب يسجل خطأ في مرماه في تاريخ الدوري. زياد عبد الحميد لاعب النقل أول لاعب سجل خطأ في مرماه للقوة الجوية هذا للتاريخ. زياد عبد الحميد لاعب النقل أول لاعب سجل خطأ في مرماه في الأسبوع الخامس في اللقاء اللي انتهى يوم 8/11 عام 75 لصالح الطيران وهو أول لاعب يسجل خطأ في مرماه في تاريخ الدوري. إذن 3 أهداف الآن للقوة الجوية هدف واحد لنفط